اخواني اخواتي، امانه الله عليكم، واللي يشوف هذا المقطع خليه يشترك بالقناه وسووا اعجاب للمقطع او تعليق مثلكم حلو، وشاركوا المقطع مع الجميع وسووا له اعاده نشر، لان مهم جدا وبفائده لكم لطرد العين والسحر والنفس اللي موجود في بيتك والمشاكل والاضطرابات اللي موجوده وتريد تتخلص من عندها. ربي هذا الطير الراعبي او طير الرواعب، احنا نصيح لطير الرواعب ربيه في بيتك. ليش؟ لان بيه روايات عن اهل البيت عليهم السلام. هذا واحد. اثنين،